الولايات المتحدة الأمريكية وهي تفرض هذه الرسوم الجمركية هي بتراها أن هذه الرسوم الجمركية ربما تؤدي في النهاية إلى توفير بعض الاحتياجات المالية أو سداد جزء من العجز الميزاني التجاري للولايات المتحدة الأمريكية مع كثير جدا من دول العالم. لكن الكثيرين من خبراء الاقتصاد نعوا هذه الإجراءات الخاصة بالولايات المتحدة الأمريكية اللي من الممكن أن تحدث شكل من أشكال الركود الاقتصادي الكبير على مستوى العالم. ترامب بيرى أو عنوانه الأساسي المصلحة الأمريكية هي الأولى بالرعاية. الولايات المتحدة الأمريكية أولا الهيمنة الأمريكية وإعادة صياغة ميزان العلاقات التجارية وميزان القوة الدولية على مستوى العالم. ترامب إنه بيراها إن لابد أن تصب في النهاية لمصلحة الولايات المتحدة الأمريكية. ترامب بإجراءاته الجمركية دي ربما بيرى إنه بشكل أو بآخر يحافظ على ثبات الولايات المتحدة الأمريكية بدل من الانحناء السريع أو الذهاب سريعا بعيدا عن الإمبراطورية الواحدة. الولايات المتحدة الأمريكية تعاصى أو معول من المعاول المهمة جدا للولايات المتحدة الأمريكية، إنه بتراها إنه شكل من أشكال العقوبات بتفرض على الدول الكبيرة، لكن انعكاسها سلبيا على حركة التجارة الدولية بشكل رهيب، وانعكاسها سلبيا على علاقة الولايات المتحدة الأمريكية